السلام عليكم. اليوم جبت لكم وصفه بطريقة بسيطة وناجحة من اول مره. الدجاج مبخر. كناخذوا الدجاج، كنعمروه مزيان بداك التوابل اللي غنخليهم لكم في صندوق الوصف. كناخذوه كنشرملوه مزيان، كنشرملوه مزيان. une fois كنشرملوه، كنعمروه بالشعريه وديك الكبيدات، كنعمروه مزيان وكنخليوه يتبخر ما بين 45 دقيقة ل 50 دقيقه. كنديروه ياخذ اللون ديالو في الفران. une fois كيتحمر كنجبدوه. كناخذوا 4 الحامضات، كاس ديال سنيده، كنخويو كاس سنيده على قشور ديال الحامض. une fois كيطلق داك ال sérum كنخويوه في مونينيكس، كنزيدو عليه الحامض اللي déjà مقطع محيد له العظومه، كنديروه في مونينيكس يتطحن مع 2 لتر ديال الماء وها هو واجد. هنا كناخذوا فلفله ودنجال، كنرشوهم بشوية ديال زويته، كنديروهم في air fryer يتحمروا لمدة ديال 10 دقائق. une fois كيتحمروا واحد ديك المدة 10 دقائق كنجبدوهم كنقيوهم. هذه خبيز ديال الدار على يد ميمتي. هنا الخبيز واجدة لينا. كنخرجوا داك الفلفله، كنقيوها هي والدنجال، كنقردوهم تقراد رقيق. كتكون déjà عندنا مطيشه منقيه، شوية محكوكه وشوية مقرده، كنديروها تطبخ. التوابل معروفين، شوية ديال الثوم والقزبور، تحميره والكمون والسودانيه، وها هي واجده. ومرحبا بكم.